زبادي بأسهل وأسرع طريقة وتحدي. شايفة؟ بصي وتحدي، بصي وتحدي. هسيب لك اللينك في أول تعليق وتخشي على القناة تشوفي أجمل زبادي وأحلى زبادي على قناتي. كل سنة وانتم طيبين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين ايه يا حبايبي؟ يا رب دايما تكونوا بخير وصحة وسعادة. اللهم بلغنا رمضان أعواما مديدة وأزمنة بعيدة. كل سنة وانتم طيبين. رمضان إن شاء الله على الأبواب. هنعمل النهاردة الزبادي بأسهل طريقة ممكنة ومن غير افتكاسات ومن غير حاجة. أنا عايزة شايفة كده كيلو لبن غليته وسبت له الحمد لله بقى دافي وسبت وشه فيه. أنا ما بشيلش الوش منه. لو هعمل زبادي ما بشيلش الوش، لكن لو هعمل أي حاجة تاني بشيل الوش منه. وعندي كيلو لبن دافي وهحط عليه معلقتين لبن بودرة. واللي بتقول اللبن بودره في الزبادي افتكاسه، لا يا فندم مش افتكاسه. احنا بنزود بس قيمه اللبن بلبن تاني، يعني احنا بنزود لبن تاني. بسم الله والصلاه والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الاولين والاخرين، وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد في كل وقت وحين، وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الملأ الاعلى الى يوم الدين. هنعمل كده، هناخد نص علبه الزبادي الكبيره دي اللي هي ام 5 جنيه، هاخد نصها كده وهاخد جزء من اللبن الدافي كده اهو بس. وهنعم ده كويس قوي، يعني هنعم الجزء ده قوي قوي قوي. كل ما هنالك كل ما هتنعمي الزبادي دي اللي انا بعملها دي دلوقتي، كل ما تنعم كل ما تاخدي زبادي كريمي احلى. كل ما هتنعم كل ما تاخد زبادي كريمي احلى. بصي خليتها عامله زي ما تكون حاجه كريمي كده اهي، ما بانش زبادي خالص، باينه ان هي حاجه كريمي خالص. بصي الجمال، بصي منظرها. هنزلها هنا، مفيش اسهل من كده. كيلو لبن حطيت عليه معلقه لبن بودر كبيره وكوبايه زبادي صغيره. انا عندي واحده كبيره حطيت نصها، يعني انت قولي كوبايه زبادي صغيره على كيلو لبن. معلقه لبن، اللبن مغلي وسبته لما يبقى دافي، سبته يبرد لحد ما دافي، ما شلتش وشه. وحطيت عليه مع كوبايه زبادي صغيره بس، دعكتها بشويه لبن من الدافيين دول لحد بقت كريمي قوي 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 قوي. وهقلب جامد جامد جامد. والخطوه دي يا جماعه مهمه قوي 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 قوي. بصي اهو كده، الخطوه دي مهمه جدا. شايفه الجمال اهو كده. بس خلاص بس خلاص. في ايه؟ الوصفه خلصت. الوصفه سهله. دي وصفه سهله، دي وصفة جميلة. هجيب صاج زي كده، صاج فرن، وهبتدي اصب. بسم الله. هصب فيه اللبن. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. طبعا من اول ما بدأت الفيديو مسخنة مسخنة الفرن بتاعي عشان يبقى سخن. وشايفة زي ما انت شايفة كده عملت لي 5 بولات فخار. البوله دي يا جماعه الصغيره، علبه الزبادي اللي انا استعملتها من ام 5، لكن البوله الفخار دي مش ب5، لا دي ب7.5 وب10. الكبيره دي ب10، الكبيره دي ب10 ودي ب7.5. طيب فاض بقى شويه لبن هنا كده. حطيت معلقه كاكاو كده، ونزل على دي كاكاو مش مشكله، هتتاكل برضو. وهقلبها كويس قوي، هنحط حبه كده، هقلبها كده كويس قوي قوي اهو. وهحطها الكوبايه دي، وبقى عندي زبادي بالشوكولاته. لو انت عايزاها بالشوكولاته هفضيها واجيلك اهي. زبادي بالشوكولاته. حطيت معلقه كاكاو خام او نسكويك اي حاجه. انا ما عنديش نسكويك، حطيت خام. حطيت معلقه كاكاو خام على اللي فاض من شويه اللبن دول. كيلو لبن عليهم كوبايه زبادي صغيره. و بسم الله الرحمن الرحيم. وكوبايه زبادي صغيره ومعلقه بودر كبيره. واللي فاض من هنا حبيت نشوف كده هنعمل زبادي بشوكولاته وتحدي زي ما بيقولوا كده، تحدي وافتكاسه. لا مش افتكاسه ولا تحدي، حصري كده. عندي زبادي بالشوكولاته اهو. انا قلت اجربها بما اني عملنا التانيه دي، نعمل زبادي بالشوكولاته. هقلب دي كده علشان
الكاكاو وقع فيها وانا بكلمكم عشان يختفي تحت كده شويه. هقلب دول كده اهو، منتهى الجمال ومنتهى السهوله. الموضوع مش بس وفر، مش بس وفر يا جماعه، لا، الموضوع موضوع نظافه. الموضوع موضوع ايه؟ نظافه. طيب انا زي ما قلت لك وانا بكلمك كده البوتاجاز كان شغال على ايه؟ بسخنه. الكميه دي عملت لي 5 بولات اهو، 2 4 وادي ال5 اهي 5 بولات فخار، 5 بولات فخار. والكوبايه الصغننه دي قلنا هنجرب فيها نعمل زبادي ايه بالشوكولاته. وده ما شفتش لسه حد عنده الصراحه، بس ايه وممكن بيعملوا بالفراوله بتاع. طب انت عايزه لو بالفراوله بالموز حطي فكيتك تحت واعملي اللي انت عايزاه، حطي فكيتك تحت واتبعي الخطوات اللي انا عملتها خالص. هنجيب بقى كده ميه من الكاتل بتغلي كده اهي، احطها كده في الصاج اهو كده. وشايفه الميه واصله لحد فين؟ طبعا ما فيش احلى من الفخار انه يحتفظ بالحراره. واقوم عامله كده يا جماعه اهو، بسم الله، اقوم عامله كده بالراحه خالص خالص خالص. وهدخلها الفرن اللي انا سخنته مسبقا، وهقعدها فيه ساعتين. انا سخنته طفيت، وهقعدها في التلاجة زيهم ساعتين، وهنشوف مع بعض ايه الاخبار يا حبايبي. سبتها في الفرن زي ما شايفين كده ساعتين، وفي التلاجة دي اقل حاجه ساعتين، بس انا سبتها طول الليل. وطبعا في واحده اتاكلت هوا يعني مجرد ما هي دي اتمسكت بألف هنا وشفا على اللي كانها. وعايزه اقول لك للامانه بتاعه الشوكولاته لما ما اتمسكتش خالص خالص خالص، ما اعرفش ليه، مع انها نفس التكنيك ونفس العجينه وكله ونفس الحاجه يعني، الا انها ايه لم تتماسك. ماشي. دي بصي الزبادي. طبعا احنا صايمين، انا دلوقتي بالنهار. بصي شايفه بصي وتحدي. وفي واحده فيهم اتاكلت زي ما قلت لك، الشوكولاته ما اتمسكتش. هعرف ليه برضو، هحاول معاها مره واثنين وثلاثه. وهي لو احنا مش بالنهار كنت يعني خدت معلقه ووريتك قد ايه هي كريمي، وقد ايه ما بتنزلش، قد ايه ماسكه متماسكه. بصي شايفه المنظر، بصي مفيش. لو عجبك الفيديو ما تنسيش لايك وشير عشان يوصلك كل ما هو مفيد وجديد على قد ايد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، كل سنه وانتم طيبين.